حياكم الله جميعا. كيف حالكم اخواننا ومتابعينا الكرام؟ لا تنسوا الاشتراك بالقناة والاعجاب، وعم نستنى تعليقاتكم الحلوة كمان. اي واحد عنده اي استفسار نحن جاهزين ان شاء الله. قصدير يا رب. اليوم الشغل صعب شوي لانه الارض كانت مزروعة كزبرة او شي. يا رب بسم الله. طبعا التراب هوين، بس بقى المشكلة الزرع اللي فيها لسه على هيك العيدان طويلة، ما بيساعد القرص. بسم الله. فلس بيزنطي. حرف ال. الحمد لله على كل حال. يا رب، سبحان الله، الآراء الفلوس البيزنطية معبي السهل. يا رب. قصدير قشرة باكي. يا رب. يا رب يا الله. وزنة بيزنطية على الأغلب، هي بتجي عاد بيزنطي، لساتها هيك مكمخة. الحمد لله على كل حال. يا رب يا رزاق يا كريم يا الله. يا رب يا الله. بسم الله. بسم الله. فلس يوناني. الحمد لله على كل حال. هذا أغلبه بيجي أنتياخوس، بس يمكن مو أنتياخوس. الحمد لله على كل حال. يا رب يا الله. بسم الله يا كريم. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك يا رب العالمين. يا رب يا رزاق يا كريم يا الله.